والحمد لله شغالين مش ملاحقين شغل. الحمد لله سر الخلطة معانا ماشية. تعالي بقى هنا اما اقول لك سر الخلطة وريحة الحواوشي اللي جاي بقى اخر الأثرية خلطته ايه. حضرتك هنا عندنا بنحط بصل، فلفل، فول صويا، دهن بلدي الجالي، هو اللي مسمع معانا وعامل الريحة ديت كلها. والحمد لله شغالين مش ملاحقين شغل. الحمد لله سر الخلطة معانا ماشية. السر اللي هو الناس بتسأل ازاي الرغيف ب10 جنيه، عشان سر الخلطة حضرتك ما بنكلفش هنا عشان الطلبة. مدارس بتعدي علينا سندوتش ب10 جنيه خفيف مش مكلف قوي. حضرتك بياكلوا منه بيجي ياخدوا بدل واحد اتنين وتلاتة. بنراعي برضه ظروف الناس وظروف البتاع، احنا مش مهم نكسب قوي، المهم اللي احنا ايه انتج اكتر. بتشم الريحة بس بتيجي. احنا الحمد لله يعني شغالين على طول من الساعة 8 الصبح لحد الساعة 10 بالليل شغالين دايم. ايه اللي يفرق الحواوشي ده عن حواوشي العزيزيه؟ الحواوشي ده دوت عيش بلدي عادي، انما حواوشي العزية عجين اسكندراني وشغالين فيه برضه الحمد لله مسمع معانا برضه. بس احنا بنيجي هنا في اخر النهار طول النهار شغالين من الساعة 8 الصبح لحد الساعة 10 بالليل. هتلاقي الحواوشي كله متوفر، عجين في حجم صغير وحجم كبير، في ب10 في ب20، حجم برضه العيش البلدي، في حواوشي بالجبنة الموتزاريلا، كل شيء مطلوب. وده بدايه من 10 جنيه، من 10 جنيه، من 10 جنيه لحد ما انت طالعه. فول صويا، دهن بلدي عجالي ضاني، هو ده اللي بيعمل الريحه وبيلم علينا الناس كده بره. والحمد لله باذن الله. والتوابل بقى؟ التوابل فلفل، كمون، شوربه ماجي ديت بتطعم برضو. كل ما يكون التوابل بتاعتك نظيفه وحلوه هي اللي بتجيب الزبون وبتاكل الزبون. والعيش عشان يبقى العيش بنجيبه بلدي عادي من اي فرن، يكون نص سوا عشان لما حضرتك نحط على الجريل بره ياخد معانا الوش المظبوط والحمار الدايق. في ناس بتحب الحواوشي مقرمش شويه وفي ناس تحبه وفي ناس بتحبه طري، احنا حسب بقى ما اللي هم يطلبوا. اللي عايز طلب ناشف نشف له عليه، اللي عايز طري زي العجين برضو. في ناس تيجي مثلا تقول لي عايز العجين رقيق، عايز العجين محمل، حسب كل واحد وطلب. الصنعه في الحواوشي البلدي في الخلطه، في الخلطه سر صح كده؟ الخلطه. لكن في الحواوشي العزيزيه اللي هو الاسكندراني الحواوشي العاديه في العجين. واللحمه طبعا لازم تبقى متبهره كويس. اللحمه طبعا اهم حاجه. اللحمه طول ما التتبيله حلوه هتاكل الرغيف حواوشي ملوش حل.